احكي اني عن صديق يلي ما عنده ضمير، اللي باع واللي خان حطني في وكر الذئاب. كنت اقول لك انت ضلعي، انت اخويا وانت كل شي، غلطه مني من خويتك كلها قالت لي عليك هذا ما عنده صديق، هذا كاذب هو بايع. كنت اقول لهم هو صاين، هذا اخويا هو ضلعي هو نبضي، وهسه حالي لك صعب، اي صعب لك باختصار كله منك من وراك. انت اصلا مو صديقي، انت واحد ما اعرفه، لا تقول لي انا ضلعك، هذا حاجيك وين اصرفه. اللي يلعب بيا لازم يجي يوم اني اكشفه، كافي اسكت ولا كلمة، انت عينك حيل صلفه. لحظة اوقف لا تفكر انا جيك، اني اقدر احني وقتي واستغل قسوة طباعي، واني كاسر ناديبي وما صرت مثل الضباعي، اقدر اجمع كل شي راح وانتشت لحظة ضياعي، لكن اللي راح راح والسقوط اصبح جماعي. كنت تقول لي انت ضلعي يا ضلعي، تحكي بي النذالة تجري بيك، لا تكلمني خلاص انت صفحة وانطوت. لا تقول انطيني فرصة اني ما عندي وقت، كافي كافي يا صديقي الله وحده اللي يشافي، كافي اشعل شمع غيري وشمعي يبكي بليلة طافي. انت اصلا مو صديقي، انت واحد ما اعرفه، لا تقول لي انا ضلعك، هذا حاجيك وين اصرفه. اللي يلعب بيا لازم يجي يوم اني اكشفه، كافي اسكت ولا كلمة، انت عينك حيل صلفه.